لو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. غير بقى تخريج الحديث والكلام اللي انتوا عارفينه ده، اللي هو اصلا ما كانش بصراحه يعني مش من الامور المهمه بالنسبه لي، حتى ما خرجتش ولا حديث. فضلا بقى ان انا الحمد لله يعني من مزايا هذا الكتاب التي افخر بها انني لم اضع حكما واحدا للالباني من ارواء الغليل. مذهب الحنابلة ما كانش محتاج الالباني عشان يعمل لنا ارواء الغليل ولا غيره. فمن شرف كتابي ان اسم الالباني مش موجود في الهوامش تحت، لن تجد مره واحده. ده مما اشرف به، يعني احب كده ان انا اما اموت والشيخ منصور بوتي يجي يسلم عليا في قبري ان شاء الله، اقول له الحمد انا نزهت كتابك عن ان اضع فيه هذا العبث. حته على الهامش كده. واحد بيقول لي ليش ما تذكر الالباني في تخريجات الاحاديث؟ لاني انا لا ارضى منهج الشيخ الالباني في الحديث ولا في غير الحديث. واحد عنده لوثه في عقله بيقول لك منهج التصفيه والتربيه. ايه منهج التصفيه والتربيه؟ يعني نحن نريد ان ننقي كتب الفقه من الاحاديث الضعيفه. عشان ايه يعني؟ عشان نستبعد الاحكام المبنيه على الاحاديث الضعيفه. طب خلاص، ده الف ب جهل. انت رجل اجنبي عن الفقه، ايه دخلك انت بكتب الحديث؟ مش محتاجك في الحديث. عندي تخريجات. هي كتب الحديث دي انت اكتشفت لي حاجه ما كانتش موجوده عند الائمه مثلا؟ يعني انا لو رحت عند تلخيص الحبير، ولا رحت عند الزيلعي نصب الرايه، ولا رحت عند تنقيح التحقيق لابن عبد الهادي ولا كده، مش هلاقي احكام الاحاديث؟ يعني متوقف على اوراق الغليل؟ انا مش متوقف على اوراق الغليل في حاجه، مش محتاجه. انا لو لم انظر في كتبك من اولها الى اخرها لن ينقصني شيء. يا اخي ده رايي في نفسي. مش عاجبك مش مشكله، يعني اعمل لك ايه؟ طيب انا مقتنع بكده. انا واحد عشت مع كتب الالباني سنين واعرفها جيدا، ما كانش ورايا غيرها. انا بقول لك اهو عن نفسي، لو لم انظر فيها بكلمه واحده مش هينقصني حاجه في العلم. تخريج الحديث مش هبص في روايه الغليل اصلا، مش محتاجه يا اخي. ايه رايك ان انا مش محتاج اخرج لك الحديث اصلا بقى من وجهه نظري؟ ده انا عاملها دي كده بس عشان الناس ممكن تزعل يقول لك اين تخريج الحديث؟ ايه رايك بقى ان انا تخريج الحديث من اوله لاخره كده ما كنتش مهتم ان انا اعمله؟ فضلا بقى ان انا اقعد احط لك احكام الشيخ الالباني وضعفه يا ابني شغل 3 ورقات. ان انا اقعد عشان اروج الكتاب تفسير زي الطبعات اللي في مصر، تفسير ابن كثير بتحقيق الالباني. الدجل بقى والنصب اللي كنا عايشين فيه. هو ائمه المذهب هو احمد بن حنبل، فقه احمد بن حنبل امام الحديث والسنه، محتاج ان انا اجيب احكام الشيخ الالباني عليه ضعيف وصحيح؟ ليه انا اتخبلت في عقلي؟ طب يا عم حديث موضوع مش بس ضعيف والحكم صحيح، ايه رايك بقى؟ موضوع مش ضعيف. اقرا المقدمه اللي انا كتبتها وانا في مصر في دار اليسر وانت هتفهم الموضوع ده. وانا سلفي وانا قاعد معاكم كده سلفي، ولحيتي كانت كبيره عن كده عشان الاخ اللي اعصابه تعبانه، كاتب لكم الموضوع ده في طبعه دار اليسر اللي برضه ما كناش بنقرا فيها من ارواء الغليل برضه. اصل هو منهجي هو انا من وانا في مصر من 2006 2007 ما بجيبش حاجه عن شيخ الالباني خالص. دي حاجه مش جديده اصلا، يعني مش اكتشاف اكتشفته دلوقتي ولا عشان انا زعلان من السلفيه ده حاجه قديمه عندي، نور كده ربنا نوره لي من زمان الحمد لله. مذهب الحنابلة في غنى عن المعاصرين برمتهم، فضلا عن الشيخ الألباني لوحده. احنا مذهبنا أغنى من أن يحتاج إلى الشيخ الألباني أو غير الشيخ الألباني، ولا محمد عبد الواحد ولا غير محمد عبد الواحد. احنا خدام لهذا المذهب. إنما أنت تيجي تقعد بقى تعملي سأنقح لكم وتصفية وتربية وتقعد لا أحكامك لا نحتاجها في شيء. وانت مش معيار لصحة الحديث ولا لضعفه، ولا لصحة الحكم المبني على الحديث او لضعفه. وانا اذا فعلت هذا فانا ارتكب جريمة في حق الفقه، الفقه كله مش الفقه الحنبلي بس. وانا رجل امين على تراث الامة، لن اخون هذا التراث. زعلان بقى اتفلق، اشرب من البحر، اعمل لك ايه؟ بتكلم على السائل يعني او غير السائل. انت زعلان اعمل ايه؟ طيب اخون الامانة اللي عندي؟ مش هخون الامانة اللي عندي.
اجرئك باحكام الشيخ الالباني ولا غير الالباني على كتب التراث، مش هعمل لك كده، انا مش هحقق لك اللي انت. وبعدين انت زعلان ليه يا اخي؟ ما تشتريش الطبعه دي، ما انت عندك طبعات حلوه اهي، ما عندهمش غير تخريجات الشيخ الالباني. انت بقى ايه اللي يا اخي دي طبعه وحشه ما تشتريهاش. اهي كويس، امسك في دي. اخيرا لقينا مسك. اخواننا البعدة، كتابي ليس فيه احكام الشيخ الالباني وليس فيه رجوع الى هذه الكتب، فعليكم الا تشتروه، لانه كتاب ليس فيه نور الحديث ونور منهج الشيخ الالباني. حلو كده؟ انا بقول لكم ما تشتروش الطبعه دي. اخونا فهد بيقول لي وكلامك على الالباني ليس قله ادب. اذا كان كلام الشيخ الالباني على احمد بن حنبل وائمه الاسلام قله ادب، ممكن تعتبر كلامي قله ادب. لكن لما يكون كلام الالباني على ائمه الدين ادب وعلم وانصاف وتحقيق، وكلامي انا عليه قله ادب، يبقى انت قليل الادب ولا تعرف الادب. لانك لا تفرق بين لانك تفرق بين المتماثلات بالهوى المحض. فبمنتهى البساطه يعني يا عم فهد، وانا بكلمك وانا مش زعلان منك لان انا ما اعرفكش اصلا، ما تفرقش بين المتماثلات. يعني ما يكونش الألباني لما يشتم الناس الأحياء والأموات ويسخر من أسماء الناس ويتنابز بالألقاب يبقى مؤدب وحلو، ويغلط في أئمة الدين ويغلطهم ويطلعهم مبتدعة وضلال وينطبق عليهم أنهم محرفون، يعني أنهم حرفوا كلام النبي عليه الصلاة والسلام وتعالى الله عما يقول الظالمون علوا كبيرا، وده نصوص الألباني. ده كله حلو وكنافة بالمانجا ولا بالقرف اللي انتوا بتقولوه. واجي انا لما اقول لك حاجه كلام علمي تقول لي دي مش قله ادب؟ ما هو مش انت وامثالك اللي هتعلموني الادب. مش انتوا لم تعرفوا الادب ولم تروه اصلا، فمش انتوا اللي هتعلمونا الادب. الإمام عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته